المنظمات الطبية والصحية في الغرب هم من يقرون بضرر لحم الخنزير وأنه يسبب الكثير من الأمراض الخطيرة، والغريب أنهم هم أنفسهم من يستهلكون لحم الخنزير بنسبة كبيرة جدا وملفتة للنظر. هناك أسئلة كثيرة جدا جعلتني أخصص حلقة كاملة عن سبب تحريم الله سبحانه وتعالى للحم الخنزير. تأملوها. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. Deri mund mbarti shumë sëmundje. Është ena përzierëse ku përzihen gjithë griprat dhe na dalin nën tipa të ri që pastaj mund të bëhen të rrezikshëm për njerëzit. Njerëzit dhe nga një numër parazitesh, po i përmend me radhë, trikineloza, e cila njihet botërisht, pra është një parazit që vendoset brenda muskujve të derave dhe mund të merret nga njeriu. Aty pastaj nëpërmjet rrymës gjakut mund të shkojnë në muskujt e zemrës ose në të gjithë muskujt e organizmit. لما يحرم الله سبحانه وتعالى علينا شيء فإننا نبتعد عنه من غير أن نسأل لا عن الحكمة ولا عن السبب، ولكن الله سبحانه وتعالى حرم علينا أكل لحم الخنزير، فقال أو لحم خنزير فإنه رجس. تخيلوا معاي في القرآن الله سبحانه وتعالى ما حرم علينا لحم أي من البهائم باسمها، فقط قال عن لحم الخنزير إنه حرام. وعلل الله سبحانه وتعالى سبب هذا التحريم أنه قال فإنه رجس أي مستقذر، فعلة التحريم ثابتة في لحم الخنزير ما نقدر نغيرها مهما عملنا. ما الذي يميز لحم الخنزير دكتور عن باقي اللحوم من الناحية الغذائية؟ ماكو شيء يميزه. لكن في شغلات سلبية للأسف على لحم الخنزير. احنا لازم نعرف أن لحم الخنزير هو أعلى لحم في جميع اللحوم اللي موجودة بالعالم بالدهون المشبعة المسببة لأمراض القلب والشرايين. هاي نمبر 1. يقولون أن الخنزير سريع النمو والتكاثر، هل هذا صحيح؟ Po, është shumë e vërtet. Dosa nën lind 2 herë gjysmë në vit. Lindjen e parë ka për 3 muaj, 3 javë dhe 3 ditë. Deri është një specie që riprodhohet shumë shpejt, pra ka një periudhë, femrat, dosat, kanë një periudhë mbarësmënie rreth 114 ditë dhe për çdo pjellë bëjnë 10 deri 12 pasardhës dhe për brenda 5 muajve bëhen rreth 1 kuintal peshë gjallë. Pra, në këtë prizëm është një kafshë shumë ekonomike që t'jep të ardhura. حدثنا عن الخنازير أكثر، نريد أن نعرف عن متوسط أعمارهم، متوسط أوزانهم، كيف يعيش الخنزير؟ Dhe kur shkojnë në moshën 5 deri 6 muajsh, arrin peshën rreth 90 deri 100 kg pesha gjallë dhe i çojmë direkt në thertore dhe i nxjerrim treg në dyqane dhe në supermarkete. واحدة من المشاكل الرئيسية اللي موجودة بلحم الخنزير هو عدم استخراج حمض البوليك من داخل الخنزير نفسه. يعني جميع الحيوانات الأخرى تستخرج تقريبا قرابة من 30 إلى 50% من حمض البوليك اللي داخلها. الخنزير لا يستخلص إلا 2% من حمض البوليك اللي داخلها، فيظل هو متخزن داخله ومن ثم ينتشر داخل جسمه ويصبح جزء من مكون جسمه أيضا في اللحم وفي الجلد وفي الأمور هذه كلها، فيكون عالي جدا من حمض البوليك، فهذا يسبب أمراض في ارتفاع الأملاح ويسبب أيضا مشاكل في ارتفاع ضغط الدم. بصراحة أنا عانيت جدا من زيارتي لهذه المزرعة، مزرعة تربية الخنازير أجلكم الله، وزرتها على أساس أنقل لكم المعلومات، وأمنيتي أنكم ما تزورون هذا المكان أبدا. الريحة لا تطاق ولا يستطيع أحد أن يتحملها. تخيلوا معاي أن لرب الخنازير هذا الخنزير ينقل له الأمراض حتى لو ما أكل لحم الخنزير. عجيب إصرارهم على أكل لحم الخنزير. Mishi i derit është nga mishat e kafshëve të tjera më i lirë dhe varion nga 4 euro deri në 4.5 euro. دكتور، كل هذه الأمراض اللي ذكرتها والمصايب اللي في الخنزير ما سبب انتشاره بهذا الشكل في الغرب؟ الرخص بالدرجة الأولى.
رخيص وكثرة الإنتاج وسهولة الإنتاج. طبعا لما يعطونه هرمونات يتضخم، يصير ما شاء الله كبير، يصير الخنزير الواحد ممكن عن 4-5 ذبايح. فبالنسبة لهم سهل جدا. حتى نعرف أكثر عن خطورة أكل لحم الخنزير، قالت الدراسات أنه يسبب أكثر من 450 مرض، منها 26 مرض وبائي على الإنسان صعب السيطرة عليه. من الأمراض التي يسببها أكل لحم الخنزير: التليف الكبدي، إنفلونزا الخنازير، البلهارسيا اليابانية الخطيرة جدا، وفيروس الدماغ والقلب، وكثير من الأمراض الخطيرة. أن الخنزير شنو ياكل أصلاً؟ يتغذى من شنو؟ يعني في مثل أمريكي يقول You are what you eat. أنت ما تأكل، أي شيء تأكله سبحان الله تتجدد فيه خلايا جسمك، يتجدد فيه العظم، يتجدد فيه الدم، يتجدد فيه كل شيء من ألف للياء. فأنت تخيل هذا الخنزير شنو قاعد ياكل، شنو قاعد يرعى. يعتمد هو شنو ما ياكل، يعني المفروض أسأل. ياكل نباتات، ياكل حيوانات، ياكل نفايات، ياكل جيف. Problemi tek derat, sepse duke ngrënë gjithçka mund të hajë dhe gjëra që janë të pakonsumueshme për njeriu, dhe këtu mund të fillojë dilema që hahet apo nuk hahet mishi i derrit. Aparati i tretës i derrave është i bërë në mënyrë të tillë që të tresi gjithçka. يتجمع داخل جسمه ويكون جسمه بيئة خصبة جدا لاكتساب الأمراض البكتيرية، الأمراض الفيروسية والأمراض الفطرية، وخاصة الدودة الشريطية. هذه الدودة الشريطية منتشرة بشكل كبير عند الغرب بسبب تناول لحم الخنزير. في واحدة اسمها كريستين من هولندا عملت دكتوراه على خنزير. تبي تشوف هذا الخنزير وين يروح، فوجدت ان في تقريبا 186 منتج ينتج من الخنزير هذا، وقالت اذا كنت انت خضرواتي او مسلم انت ما زلت تاكل خنزير. حتى ان الرصاص فيها شيء من الخنزير، دهون معينه، الاوراق، يعني شيء لا يصدق. المصيبة أن الغرب يستخدمون كل أجزاء الخنزير ولا يتركون منه أي شيء: لحمه، جلده، دمه، أمعاءه، حتى دهنه وعظمه. ومن العظم يستخرجون الجيلاتين الذي للأسف يستخدم في الكثير من الصناعات. 2 milyar Müslümanın en büyük problemi. Neden? Çünkü ben yaptığım araştırmalara göre 1 gram dahi %100 helal ve tayyip kriterlerine sahip jelatin yok piyasada. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi dünyada 380 bin ton jelatin üretiliyor. Ve maalesef 200 bin tonu İslam ülkelerinde tüketiliyor. الجيلاتين مثل ما هي مادة بروتينية، هو الهلام تحته جيلاتين. لما أقول لك جيلاتين لا تقول لي مصدرها نباتي، مصدرها حيواني. النباتي اسمها بكتين أو كراجينان أو ألفا أجار اللي هو الكربوهيدرات معقد. هذه المادة تساعد على التماسك. في مسألة المكونات أو بعض المكونات التي هي أصلها حيواني عامة، مثل الجيلاتين والكولاجين ويعني ما نسميه بمشتقات حيوانية. الأصل عندنا أن تكون خالية من الخنزير ومن المواد النجسة، وأن تكون الحيوانات التي اشتقت منها هذه المكونات ذبحت وفق الشريعة الإسلامية. 100 yıldır Müslümanlar düşünmeyi koymuş, yani kafese koymuş. Kendisi düşünmüyor. Gayrimüslimler düşünecek, Müslümana geçirecek, o da tüketecek. Bu mantıktan çıkmamız lazım artık. البديل كربوهيدرات معقد، والسعودية قاعد يستخدمون كربوهيدرات معقد في بعض المنتجات، مو كل المنتجات. وأسوأ لحم ممكن ياكله الإنسان في العالم هو اللحم المقدد اللي هو البيكن، مو البقري طبعا، البيكن الخنزير. هذا اللحم اللي أثبتت جميع الدراسات الأمريكية والأوروبية بأنه أكثر لحم، الله يكافينا ويكافيكم الشر، يرفع نسبة الإصابة بالسرطان. على الرغم من كل هذه الأمراض الخطيرة التي يسببها لحم الخنزير وكل هذه المصائب، لا زال الغرب يستهلكون من لحم الخنزير كميات هائلة. في أمريكا فقط يستهلكون 100 مليون خنزير في السنة، ما يقارب 10 مليار كيلوغرام، وهذا الرقم خطير جدا. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو
فلا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هل تعلم أن العرب في الجاهلية لا يأكلون لحم الخنزير استقدارا له، وهو أصلا غير منتشر عندهم؟ ومع هذا جاء التأكيد في الكتاب والسنة على تحريم لحم الخنزير. كل من يشكك برسالة النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأنه من عند الله عز وجل، هل تساءلت في يوم من الأيام كيف يحرم النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم شيء وهو غير منتشر عندهم؟ واليوم الطب الحديث أثبت مدى تأثير لحم الخنزير وخطورته على الإنسان، والنبي عليه الصلاة والسلام لم يدرس الطب ولا يعرف عن الطب شيء، فكيف حرم لحم الخنزير؟ لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا، أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أنه يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح انشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.